ان بروسيسور معالج الآلي، ان بروسيسور جرافيك. راك عرفت الموضوع تاعنا تاع الفيديو الجاي مباشر سيليكون فالي. مباشر سيليكون فالي كيما وعدتكم حنحكيو اليوم على نبداو بهذا. سا سي ان بروسيسور ولا سي بي يو ولا كومبيوت بروسيسين يونيت في كاع لي زورديناتور ولا ميم كاع ديفايسز راكو تشوفوني به سيرتانمون كاين عفسه كيما هذه. هذا سي بوتيتر سي ان دي ديرنيي بروسيسور لي موجودين. هذا البروسيسور يجي تاع السيرفر مي ابوبخي سي لو ميم لي يجي في الديسكتوب. لا جينيراسيون هذه سكاليك اللي خرجت في 2017 دونك خرجت حاجه واحده اخرى اسمها كاسكاد ليك. Mais le processeur qu'est-ce qu'il fait? En fait, il prend des instructions, il exécute les instructions. On va par exemple, tu vois YouTube, tu exécutes le programme تاعكم, تسمعوا الموسيقى, etc. بهذا le processeur اللي هو المخ تاع الديسكتوب. Donc هذا عنده frequency bien sûr, la fréquence تاع l'horloge تاعو, عنده plusieurs corps ou la cœur. الداخل ولي كور تاعو ولا كان انتال فيه تو ثريدز يعني دو ثريد. ثريد هو ابوبخي الجوبز اللي تقدروا تكزيكوتيهم او ميم طون بان سول كور. في انتال كاين زوج لي كومباني اللي يخدموا هذا كاين انتال و اي ام دي. كاين كيف دي كومباني واحد اخرين تاع تشيبس تكون صغيره على هذا يسميوها ارم مثلا. وكاين ثاني كوالكوم اللي موجود عندكم في الايفون تاعكم ولا تستعملوا ايفون. وثاني كاين حوايج واحد اخرين ولا دي بروسيسور واحد اخرين كيما تي سي ام سي اللي كاين في لي بروسيسور سامسونج جينيرالمون ولا تاع اندرويد ولا اندرويد فونز كيف. دونك هذا سي لو بروسيسور سي لو ميم كونسيبت اللي يستعمل كيف التليفونات. وشنو يكون صغير على هذا يكزيكوتي بلوس دانستركسيون باسكو فيه بلوس دو كور ولا دو كور لداخل هذا لو بروسيسور. علاش مشينا من هذا لهذا كبير بالله يبارك كيف وثاني كيف البري كبير. دونك هذا وشنو هو؟ هذا نسميوه جي بي يو مثلا. ليكزومبل تاع اللي عطيته لكم اليوم مثلا نقلبوا هذا سي كوادرو سي ان دي جي بي يو انفيديا لي كومباني كبيره اللي تخدم لي بروسيسور هذو ولا لي جي بي يوز جرافيك بروسيسين يونيت. هادو علاش رومبلاسا ولا يستعمل مع هذا؟ علاش؟ باسكو هذا سي ان بروسيسور اللي généralement exécuter les instructions seriales هذا en parallèle. يعني بالعربية اسمهم المعالجات الآلية. هذا معالج آلي لي زابليكاسيون اللي متوازية ولا parallel processing نسميهم. دونك هذا سي ان جي بي يو ولا هو على باس سي ان بروسيسور كي اكزيكوت لي انستركسيون اون باراليل. وثاني كيستعملوهم كيف في الجيمنج. علاش الجيمنج؟ باسكو الجيمنج تستعملوا بزاف 3 دي تستعملوا بزاف الجرافيزم وهذا هو اللي يساعد باش تكزيكوتا رابيدمون لو جرافيزم تاعكم في الكمبيوتر تاعكم. ولا كيف نستعملوا لي مام صغار جي بي يوز في الفونز ولا في التابلت ولا ايتترا. دونك هذا يفي ابوبخي دون لي $3000 30 مليون جزائري ولا درنا الشونج ب 100. وعندكم كيف هذا ابوبخي في السيرفور يدير دون لي 1000 حتى $1500. هذا يكزيكوتي لو بروسيسور يكزيكوتي تو سكي لي انستركسيون x86 يعني نيمبورت كال بروغرام تخدموه لا جون يخدموا الانفورماتيك هالو وورد بالسي سي بلاس بلاس ايتترا يكزيكوتي هذا لو بروسيسور. باغ كونطخ هذا لازم فريمون يكون عندكم ان انفيرونمون سبيسيفيك تاع ديفلوبمون اللي هو مثلا كودا. كاين واحد اخر كاين اون اوتر كومباني واحد اخرى كيما هذه كيما انفيديا. كاين اون اوتر كومباني اللي تخدم لي جي بي يو كيف اسميها اي ام دي. اي تي اي بكري كانت كنديان كامباني من كندا خدموا دي بروسيسور جرافيك كيما هادو وذوق يسميوهم فاير برو موست اوف ذم. وخرجوا مام واحد اخر تاع الديب ليرنين اللي هو يسميوه فيغا. كاين كيف انفيديا دارت تاع الديب ليرنين ولا تاع ارتفيشال انتيليجنس تاكسيليري فيها لي زالغوريثم تخدموهم بالارتفيشال انتيليجنس اسمهم تسلا فور اكزامبل. الاخراني يسميوه في 100 ولا ثان مام اللي قبلو بي 100. جوجل عندها كيف حاجه واحده اخرى اللي تشبه لي كارت كيما هادو تاع الديب ليرنين يسميوه تي بي يو ولا تنسر بروسيسين يونيت اللي سي ان كونسيبت جديد اللي دارتو جوجل. فوالا جو بونس راني كوفريت لكم تو سكي كل حاجه لينكد تو
البروسيسور سي بي يو المعالج الآلي ولا لي كارت جرافيك جي بي يو جرافيك بروسيسنج يونت اللي هي مع هذا الديفايس هنايا مع هذه. نقول لكم ما تنساوش توجور لايكيو وثاني تسبسكرايبيو عندنا في لاشين تاعنا مباشر سيليكون فالي. كان معكم مراد، تهلاو في وقتكم ونقول لكم كومبيوت. سلام.